Bonjour tout le monde. Alors aujourd'hui, on va travailler ensemble la partie travaux dirigés du chapitre 3, partie C, second principe de la thermodynamique. Alors, on a un ensemble de QCU. Il s'agit de 17, 18, 19, 21, 22, 23 et 25. Puis, on a seulement deux exercices, 9 et la partie A de l'exercice 12. Commençons tout d'abord par les QCU. On va commencer QCU numéro 17. Laquelle des réactions suivantes correspond à une variation d'entropie delta S négatif? Il nous donne trois réactions et il nous demande laquelle qui correspond à une variation delta S négatif. خليني ارجع انا اذكركم شوي بالكور بارتي سي اللي حكينا عن الدلتا اس. شو قلت انا؟ اول شيء قلت لكم انه الانتروبي reflète le degré de désordre. L'entropie reflète le degré de désordre. وقلت لما الانتروبي تكبر يعني الديزوردر بيزيد او العكس اذا بدكم، لما الديزوردر يزيد يكبر الانتروبي بتكبر. بتعرفوا السيستم il passe de l'état initial à l'état final مثل هون بالرياكسيون شيميك من رياكتيف لبرودوي. Lorsque je passe de 1 à 2 اذا الديزوردر كبر الانتروبي بتكبر، يعني S2 اكبر من S1، يعني S2 moins S1 positif. Alors lorsque le désordre augmente, S augmente, delta S positif. Lorsque le désordre diminue, S diminue, delta S négatif. هون شو بده؟ Laquelle de ces trois réactions correspond à une variation de delta S négatif؟ شو يعني delta S négatif؟ يعني كانت كبيرة الاس وصارت صغيرة. ليه؟ لأنه صغيرة ناقص كبيرة بتطلع نيجاتيف. دلتا اس نيجاتيف يعني l'entropie diminue. يعني الديزوردر diminue يعني الاوردر augmente. هن بعكس بعض مثل ما حكينا امبارح الديزوردر والاوردر. انتم خدوا ريبير اذا بدكم على طول الديزوردر. وهن على طول بعكس بعض، اوكي؟ فاذا انا دلتا اس نيجاتيف يعني الديزوردر diminue. وين الديزوردر ديمينو بهول ثلاث رياكسيون اي وحده؟ خلينا نروح نفتش ونشوف. اول رياكسيون 2AgNO3 solide donne AgNO2 solide plus O2 gaz. انا لحتى اعرف اذا الديزوردر كبر ولا صغر بروح بتطلع بالاتا فيزيك. شو عندي هون اذا بدكم؟ بالاتا انيسيال يعني بالرياكتيف كان عندي اثنين موليكول AgNO3 على l'état solide، صار عندي وحده سوليد ووحده غاز. يعني بالبيلون تاعيتها اخر شيء كان عندي سوليد وصار عندي على l'état فينال سوليد وغاز. وانا قلت لكم لي بروبريتي دي غاز، لو غاز سي ديلات. الغاز بيعمل ديزوردر كثير كبيره étant que البارتيكول دو غاز سي ديلات، بتاخذ فوليوم كبيره مطرح ما هي موجوده. بينما السوليد لا، السوليد الفوليوم تاعيته بيان ديترميني. بتعرفوا اي بارتيكول سوليد او اي اوبجي سوليد قدامكم بياخذ الفوليوم تاعه اللي هو كثير ديترميني، بيان ديترميني. اوكي؟ الفوليوم للغاز اكبر بكثير من الفوليوم للسوليد، مثل ما قلنا اكبر بكثير كمان من الفوليوم للليكيد. الور دون سكالا بما انه كان عندي سوليد صار عندي سوليد مع غاز، يعني انا التا انيسيال كان سوليد والتا فينال تألف عندي غاز. دون سكالا شو بقول؟ الديزوردر اوغمونت. على طول حطوها براسكم، الغاز بيعمل ديزوردر. لو ديزوردر اوغمونت يعني الانتروبي اوغمونت، يعني دلتا اس بوزيتيف. اذا هيدي منا دلتا اس نيجاتيف، اول وحده لا. الثانيه 3N2H4 ليكيد دون 4NH3 غاز بلس N2 غاز. نفس المبدا، كان عندي ليكيد واعطوني اثنين برودوي غازو، كمان نفس الشيء. اكيد الفوليوم دان غاز beaucoup plus grand que le volume des liquides طبيعي. فاذا بهالحاله شو في يقول كمان؟ في يقول انه الديزوردر augmente لانه الغاز برجع بقول لكم بيعمل ديزوردر. En passant de 1 réactif à 2 produit
الاس كبرت، كان عندي اس 1 صغيره صار عندي اس 2 كبيره. ليه؟ لانه تالف عندي غاز، الديزوردر كبر، الديزوردر بيكبر، الانتروبي بتكبر، دلتا اس بوزيتيف. اذا هيدي دلتا اس منها نيجاتيف مش هيدي، فاكيد التروا ما في غيرها. 2 AG plus à queue plus CrO4 de moins à queue donne Ag2CrO4 solide. هون كان عندي 2 ايون à queue. À queue يعني dissous dans un milieu à queue يعني dissous dans l'eau. كانوا ايون بشكل ديسبرسي دون لو، كانوا عاملين ديزوردر. شو صار عندي بالاتا فينال؟ فورماسيون دان سوليد، يعني عملوا بريسيبيتاسيون اذا بدكم. البريسيبيتاسيون دان سوليد هيدا اوردر منه ديزوردر. ليه؟ كانوا هن موزعين بقلب المي بشكل عشوائي، لما جمعوا على بعض ورقدوا وعملوا بريسيبيتاسيون لسوليد، هيدا السوليد رجع تالفت الكريستو تاعيته، صار رجع عنده فوليوم محدد اصغر مما كان قبل، صار مرتب اكثر مما كان قبل، دايبين وموزعين بقلب المي. فاذا دون سكالا هون في يقول انه الاوردر كبر يعني الديزوردر صغر. بهالحاله الديزوردر صغر يعني الانتروبي صغرت يعني دلتا اس نيجاتيف. اوكي، فاذا هون التروا عندي ديزوردر ديمينو، اس ديمينو، دلتا اس نيجاتيف. كرمال هيك نحن نقينا la réaction 3 correspond à une variation de delta S négatif. هو شو قايل لكم 2 و 3؟ لا. 1 و 2 اكيد لا. ال 1 بس اكيد لا. ال 3 ايه 3. عم بقول لكم بالاو 2 نو. اذا la bonne réponse هو réponse D qui correspond à la réaction 3. يعني انا هون لحتى اعرف اذا صار عندي ديزوردر، كبر الديزوردر او صغر الديزوردر، اطلعوا على الاتاف فيزيك. وبرجع بقول لكم على طول الغاز بيعمل ديزوردر. هو السوليد ارتب شيء اذا بدكم، بعدين الليكيد، بعدين الغاز. الغاز بيعمل ديزوردر كبيره، مشان هيك الانتروبي بتكبر لما انا الف كميه غاز بالرياكسيون. اوكي، بتكبر هيدي الديزوردر يعني الانتروبي اس كبرت، كانت صغيره وكبرت يعني دلتا اس بوزيتيف. كرمال هيك انا هون عم فتش وين الديزوردر صغرت، لانه هو بده دلتا اس نيجاتيف. صغرت لما تالف سوليد اللي هو ارتب شيء، اللي هو اقل شيء بالديزوردر. كرمال هيك اخذت الرياكسيون 3. هذا اول كيو سي يو. بروح على الكيو سي يو 18 كمان بنفس المبدا تبع الديستات، نفس الشيء. بقول لكم لور دون اكسبانسيون، برجع بقول لكم اكسبانسيون يعني ديتونت، يعني ديلاتاسيون. يعني عندنا في 1 و في 2 يعني في 2 اكبر من في 1، هيدي ديلاتاسيون. ريفرسيبل دان غاز بارفي. Lorsqu'il s'agit d'une expansion d'un gaz parfait يعني الفوليوم augmente، هيدي ديزوردر ولا لا؟ بيان سور هون الديزوردر دو سيستم augmente. اكسبانسيون يعني ديتونت يعني ديلاتاسيون، يعني لو غاز سو ديلات، كان عنده فوليوم صغيره صار عنده فوليوم كبيره. حتى الفوليوم لما تكبر تعيته للغاز هيدي ديزوردر. كان قاعد بفوليوم صغيره صارت الفوليوم تاعته كبيره، بهالحاله هيدي ديزوردر. بنقول لو ديزوردر اوغمونت يعني الانتروبي اوغمونت يعني الدلتا اس دو سيستم بوزيتيف. هو شو سألكم هون؟ عم لكم دلتا اس لسيستم بوزيتيف؟ ايه بوزيتيف. ليه؟ لانه ديتونت، لانه الديزوردر كبرت، الاس كبرت، دلتا اس بوزيتيف. دلتا اس دو ميليو اكستيريور ايجال ا زيرو؟ لا، هون لا. اخر احتمال دلتا اس للسيستم نيجاتيف؟ كمان لا. دلتا اس نيجاتيف باي حاله؟ دلتا اس نيجاتيف يعني الانتروبي بتصغر، يعني الديزوردر بقل. بحاله الكومبرسيون، بحاله الكومبرسيون الفي 2 اصغر من في 1، بهالحاله الديزوردر بيصغر يعني ترتب الغاز، الاوردر بيكبر يعني دلتا اس نيجاتيف. فوالا، هذا كان الكيو سي يو نيميرو 18 et la bonne réponse هو الأ. سي يو 19 كمان بنفس المبدا تاع دلتا اس بالديزوردر. كمان هيدا السؤال شو بيقول؟ laquelle des transformations suivantes s'accompagne d'une augmentation de l'entropie. كمان خلينا نترجم السؤال اول شيء. augmentation de l'entropie c'est-à-dire S2 اكبر من S1، يعني السيستم كان ب S1 وصار S2. augmentation de l'entropie c'est-à-dire S2 supérieur à S1 c'est-à-dire delta S positif. فإذا أنا je dois chercher parmi les 5 propositions où j'ai une delta S positive. يعني وين عندي augmentation de l'ordre de désordre delta S positif, je dois chercher où j'ai une augmentation de désordre. Voilà, augmentation de l'entropie S, delta S positif, يعني الديزوردر augmente. وين صار عندي ديزوردر بهول الخمسه بروبوزيسيون؟ هات لنشوف. اول بروبوزيسيون congélation de l'eau. شو يعني congélation de l'eau؟ يعني المي كانت ليكيد وتحولت لسوليد.
اذا كانت ليكيد وتحولت لسوليد هون الديزوردر ديمينيو. برجع بقول لكم بين سوليد وليكيد السوليد ارتب من الليكيد. اذا بالليكيد عندنا ان سيرتان ديزوردر بالنسبه للسوليد عم بحكي اكيد. بالنسبه للغاز ما في ديزوردر بالليكيد. الغاز الديزوردر تاعته كثير كبيره لانه بيتمدد كثير الغاز. بس بين ليكيد والسوليد هون اذا بدكم كونجيلاسيون دو لو من ليكيد لسوليد هون بهالحاله شو فينا نقول الديزوردر ديمينيو الانتروبي ديمينيو دلتا اس نيجاتيف. اذا هون ما عندي دلتا اس بوزيتيف. بروح على البي vaporisation de l'eau. هيدي ايه ليه؟ لانه vaporisation de l'eau H2O liquide ل H2O gaz. Lorsque l'eau s'évapore من liquide لغاز اكيد هون الفوليوم رح يكبر كثير. هون صار عندي ديزوردر بتكبر الديزوردر الانتروبي بتكبر. alors dans ce cas là delta S بوزيتيف. اذا الفابوريزاسيون دو لو تعطيني une augmentation de désordre et dans ce cas là delta S بوزيتيف. وهيدي البروبوزيسيون B مضبوط عندي augmentation de l'entropie étant que la vaporisation elle entraîne une augmentation de désordre et par la suite delta S positif. إذن هيدي عندي augmentation de l'entropie الB في اخذها. بروح على C. La réaction 2NO gaz donne N2O2 gaz. طيب هون كيف بدي اعرف هلا؟ كان عندي غاز وعطاني غاز. الاكزامبلات اللي مروا قبل كان سوليد صار غاز او ليكيد صار سوليد. يعني في شانجمون ديتا فيزيك. هون غاز وغاز ما في مشكله. هون بروح على الكوفيسيون ستوكيومتريك. هون شو كان عندي 2 مول غازو. شو عطاني 1 مول غازو. اذا كان عندي 2 مول غازو وصار عندي 1 مول غازو يعني الكونتيتي للغاز قلت ولا زادت؟ اكيد قلت. كانت 2 ان او صارت وحده ان 2 او 2 يعني كان 2 مول غاز صار 1 مول غاز. لما قلوا عدد المول دو غاز كانه فيكم تقولوا انتم بهالحاله صغر الفوليوم غازو مثلا فينا نقول. اوكي بهالحاله صار عندي شو في اعتبر انا انه الديزوردر ديمينو لانه قل كميه الغاز. فاذا هون دلتا اس نيجاتيف منا بوزيتيف ما عندي اوغمونتاسيون دو لونتروبي. الاحتمال الدي بيقول بي وسي لا لحد هلا بس البي. طيب الاحتمال الاو شو بيقول؟ كريستاليزاسيون دان سيل dans une solution sursaturée. بتعرفوا السوليوشن سورساتوري خلص سوليوشن ساتوري انا اذا بدي احط لها سوليتي ما بيدوب بقلبها للسوليوشن هي ساتوري. كل شيء سوليتي بحطه بيعمل بريسيبيتاسيون اذا بدكم او كريستاليزاسيون. اوكي كرمال هيك هون انا عم اقول كريستاليزاسيون دان سيل dans une solution sursaturée. اكيد هيدي انا لما احط سيل عم يعمل لي كريستاليزاسيون بقلبها لهيدي السوليوشن. بهالحاله شو بيكون الديزوردر لما عم يعمل كريستال عم بيقلب سوليد؟ هون الديزوردر كمان عم ينزل ما عم يعلى. لانه انا لو داب هيدا الكريستال بالسوليوشن كان عطاني ديزيون اكو مثلا هون بهالحاله في يقول انه الديزوردر عم يعلى. بس هون لا عم يرقد الكريستال عم يعمل كريستاليزاسيون بريسيبيتاسيون دان سيل لانه هي سوليوشن سور ساتوري ما بقى في يدوب بقلبها شيء. هون عم يصير في عندي اذا بدكم الديزوردر عم يصغر ما عم يكبر. اذا هون دلتا اس نيجاتيف. اذا في حاله وحده بهول الخمسه بروبوزيسيون عندي augmentation de l'entropie هي حاله الفابوريزاسيون دو لو. برجع بقول لانه الفابوريزاسيون دو لو عم يتحول من ليكيد لغاز. هون بهالحاله الانتروبي عم تكبر الديزوردر عم بيزيد دلتا اس بوزيتيف. لا بون ريبونس هو ريبونس بي. بروح على البي سي يو 21. La température d'ébullition de dichlorométhane CH2Cl2 était ébullition est égale 40 degrés Celsius. هلا رح نحولها لكلفن. ما تنسوا التمبيراتور thermodynamique toujours en Kelvin. Il faut ajouter 273. كتير منيح. Et son enthalpie molaire de vaporisation et delta H de vaporisation standard est égal 31,7 kJ par mol. إذا هون أنا في عندي دلتا H vaporisation. هون أنا في أكتب رياكسيون إذا بدكم CH2Cl2 liquide équilibre CH2Cl2 gaz. هون لأنه عم يعمل vaporisation لهيدا الكومبوزي اللي هو الديكلوروميثان. هون il s'agit d'un équilibre entre CH2Cl2 liquide et CH2Cl2 gaz. هون تذكروا معي بالبارتي A. هون il s'agit de la chaleur latente هيدي delta H vaporisation ما هي إلا chaleur latente. كمان بنسميها enthalpie molaire de vaporisation. molaire لأنه par mol مثل ما شايفين. vaporisation لأنه أنا عم حول CH2Cl2 liquide ل CH2Cl2 gaz.
فوالا مثلا هون في عندي شيء اسمه transformation physique اذا بدكم changement d'état physique من liquide لغاز وهون il s'agit de chaleur latente d'une chaleur latente اللي هي enthalpie molaire de vaporisation كثير منيح عاطينا اياها. La variation de l'entropie quand une mole de CH2Cl2 s'évapore à 40 degrés Celsius, هي التمبراتور d'ébullition, en joule par mole fois Kelvin. شفتوا الدلتا اس على طول في عندها يونيتي كلفن اي عطينا 5 احتمالات. شو بده هون هلا؟ بده لا فارياسيون دو لونتروبي، بده الدلتا اس. تذكروا معي هاد ترانسفورماسيون فيزيك للسي اتش 2 سي ال 2 من ليكيد لغاز، انا قلت بالبارتي ا على طول الشونجمون ديتا فيزيك بتصير ا بريسيون اي ا تمبيراتور كونستانت، يعني هون التمبيراتور كونستانت. شو الايفالواسيون للدلتا اس لما التمبيراتور كونستانت؟ اعطيتها بالكور من يومين بالبارتي 3 سي، بالبارتي سي دو شابيتر 3. قلت لما تكون التمبيراتور كونستانت دلتا اس à quoi est égal à Q réversible divisé par la température. وهون ال Q الكونتيتي دو شالور بحالة الترانسفورماسيون فيزيك ما هي إلا الدلتا H. واخذناها بالكور هيدي ابليكابل على كل حال. دلتا اس وهون فابوريزاسيون لأنه عندي فابوريزاسيون est égal دلتا H فابوريزاسيون اثنيناتهم الإيتا ستاندار divisé par la température d'ébullition. بعمل ابليكاسيون نيوميريك بكل بساطه. هون انتبهوا عندي كون 1 مول، هون عندي 1 مول، لو كان عندي ان مول هون بحط قبل الدلتا اش ان مول، وهذه كمان مرقتها انا بالكور. اوكي اذا هيدي 1 مول كرمال هيك نحن اخذنا هون نمبر دو مول 1. فوالا. طيب هون شو عندي انا هلا؟ هو بده اياها للدلتا اس اون جول، الدلتا اش هي بالكيلو جول، قمت ضربتها انا ب 10 على بسنس 3 31.7 10 على بسنس 3 تحولت لجول ديفيزي بار لا تمبيراتور transformé en Kelvin أكيد 313 يطلع الجواب 101.27 جول مول مو 1 كلفن مو 1. مثل ما شايفين على طول في عندي كلفن دلتا اس هي انرجي بار كلفن، جول كلفن مو 1 او كيلو جول كلفن مو 1، كالوري او كيلو كالوري كلفن مو 1. المهم ما ننسى نحط لها هيدي الكلفن. اوكي فوالا. الو دون سكالا لا بون ريبونس من هاد 5 احتمالات اكيد هو سي لانه هو الوحيد اللي 101.3 à peu près، يعني à peu près 101 إذا بدكم. La bonne réponse هو réponse C. QCE 22. Considérons la réaction suivante. 2HG liquide plus O2 gaz donne 2HGO solide. عاطينا رياكسيون شيميك، هات لنشوفها شوي هيدا الرياكسيون أنا وياكم. هيدا الرياكسيون في سميها أنا رياكسيون دو فورماسيون فيني. هيدي رياكسيون دو فورماسيون دو 2 مول HGO، شفتوا الدو قبل منها اياها. هيدي رياكسيون دو فورماسيون دو 2 مول HGO. طيب ليه سميتها فورماسيون؟ ليش الرياكتيف كور سامبل؟ ايه كور سامبل. ليكو الاتش جي هذا المركور هذا مونو اتوميك كور سامبل ما في بقلبه الا بس اتش جي. الاو 2 كور سامبل ما في بقلبه الا بس او. هات لنروح على الاتا فيزيك، المركور على الاتا ستاندار بالطبيعه ليكيد، الاو 2 على الاتا ستاندار هو غاز، فاذا الرياكتيف هون اثنيناتهم كور سامبل على الاتا ستاندار. الفوا لي ان كومبوزي اللي هو الاتش جي او تحديدا 2 مول دو سو كومبوزي. هيدي في سميها انا رياكسيون دو فورماسيون. هيدي عندها دلتا اش ار، هيدي دلتا اش ار. هل في يسميها دلتا اش فورماسيون؟ هون qu'est-ce que j'ai formé? J'ai formé 2HGO. إذا هون أنا شو بقول ساعتها؟ دلتا H de cette réaction ما هي إلا 2 fois دلتا H formation de qui? De HGO. لو كان 1 كنت قلت دلتا HR هون هي دلتا H formation. هذا البياج انتبهوا له شوي، أنا قايلين 2 fois. هيدي دلتا H de réaction c'est la réaction de former 2 moles de HGO. هلا بنحكيها بعد شوي تحت. شو عطينا هون؟ Sachant que cette réaction delta G de la réaction est égale moins 117 kJ. كثير منيح. وعاطيني فاذا عاطينا الدلتا جي de cette réaction، وتذكروا معي الدلتا جي مرقت معنا c'est la variation de l'enthalpie libre. هيدي شو؟ هيدي reflète quoi? La spontanéité de la réaction. ليكو الفالور تاعها نيجاتيف، c'est une réaction spontanée. عاطينا الانتروبي ابسولو او ستاندار لكل رياكتيف ولكل برودوي، شو عاطينا اياه هون؟ جول بار كلفن فوا مول. شفتوا؟ نحن لكل رياكتيف ولكل برودوي فينا نعطي دلتا اش دو فورماسيون، فينا نعطي دلتا جي دو فورماسيون، بس ما بنعطي دلتا اس، ما بنقول دلتا اس لرياكتيف او لبرودوي، بقول اس. تعودوا على هي الاكريتور اس. دلتا اس هي لرياكسيون كلها، بقول اس لكل رياكتيف، هي اللي اخذناها بالتروازيام برانسيب
زيرو ابسولو اللي هي انتروبي ابسولو، وقلنا كيف بيطلعوا الاس لكل رياكتيف ولكل برودوي او لكل كومبوزي بشكل عام. فاذا هون اعطيني انتروبي لكل رياكتيف ولكل برودوي، اعطيني اياها بالشو بدي انتبه؟ جول بار كلفن فوا مول، هيدي الدلتا جي بالكيلو جول وهيدي الاس بالجول. اعطيني الانتروبي ابسولو ستاندارد للاتش جي للاو 2 للاتش جي او. اوكي فوالا اعطينا الفالور لكل وحده. شو بده هلا بالسؤال؟ calculer delta H de formation de HGO standard en kilojoule. بده الدلتا H de formation لهيدا. خليني اجيب اول شيء انا دلتا H de la réaction كلها. بعدين برجع بروح بجيب الدلتا H de formation. كيف بدي اجيب الدلتا H de la réaction؟ اذا عندي دلتا جي وعندي الاس لكل رياكتيف ولكل برودوي، ما في الا قاعده وحده وعلى طول استعملوها وتذكروها، كثير بتستعملوها هي الريجل. دلتا جي de la réaction standard est égal delta H de la réaction standard moins T delta S de la réaction standard. في يطلع delta H منها أكيد. delta H de la réaction standard est égal delta G de la réaction standard بجيب هاي لهون plus T delta S standard de la réaction. هيدي عندي اياها هيها موان 117 كيلو جول، والتمبيراتور هو هون ما عاطيني شيء. شو بعمل انا بهالحاله؟ بما انه انا دون لي كونديسيون ستاندارد اللي بتقول البي 1 بار او 1 اتموسفير اي تمبيراتور تي، شو بكفي انا؟ شو بقول على طول؟ اي تمبيراتور تي مي سيت تمبيراتور جينيرالمون 25 دغري. في اخذها 25 دغري، هم قايلين شيء لانه انا باخذها بار ديفو 25 دغري. كيف رح اخذها لهلا هون 25 دغري؟ اكيد رح احولها لكلفن 298 كلفن. طيب الدلتا اس ما عندي اياها، فيني اجيبها عند الاس لكل رياكتيف ولكل برودوي. جابليك لا لوا دو هيس سير دلتا اس. دلتا اس دو لا رياكسيون ستاندارد سيجما ان اس للبرودوي موان سيجما ان اس للرياكتيف. شو يعني هيدي؟ معناتها هالراجل كيف بدي يطبقها؟ 2 فوا اس للبرودوي اللي هن اتش جي او. ليش 2؟ لانه في قبل منها 2. موان 2 فوا اس للاتش جي موان اس للاو 2. كل وحده بحطها بقيمتها، عندي اياهم كلهم هيون عاطين الاس لكل وحده. بيطلع الجواب موان 216.5 جول بار مول فوا كلفن. شفتوا الكلفن كيف بتبين بالدلتا اس؟ فوالا بهالطريقه هيدي. طب انا هلا جبت الدلتا اس بحطها بقيمتها هون، وعندي الدلتا جي وعندي التي، بجيب الدلتا اش دو سيت رياكسيون، برجع منها بطلع الدلتا اش دو فورماسيون لهيدا البرودوي اش جي او. فوالا بنعمل ابليكاسيون نيوميريك. ما ننتبه لموضوع هون. الدلتا جي انا حطيتها بالكيلو جول، الاس ما في خليها بالجول لانه انا بما انه الاس كانوا بالجول طلعت الدلتا اس بالجول، بدي احولها لكيلو جول لحتى اقدر اجمع كيلو جول مع كيلو جول. شو ضربتها؟ 10 موان 3. هيدي التمبيراتور 298. بيطلع الجواب دلتا اش دو سيت رياكسيون موان 181.5 كيلو جول. اذا بهالطريقه انا جبت الدلتا اش دو سيت رياكسيون اللي هي موان 181.5 كيلو جول. هلا في طلاب شو بتفكر؟ هيدي الدلتا اش دو سيت رياكسيون هي الدلتا اش دو فورماسيون دو اش جي. ما بينتبهوا للدو، وكمان بيوقعوا بالبياج. لايكوا البروبوزيسيون، انتبهوا بالامتحانات وبالكونكور. لايكوا هيدي السي مساقبه نحن حاطين الفالور للدلتا اش هي بارمي لي بروبوزيسيون. يعني الطالب بمجرد ما يشوف هيدا الفالور موان 181 بيفكر مزبوط جوابه بنقي السي، هو غلط. هيدي دلتا اش دو لا رياكسيون منا دلتا اش دو فورماسيون دو اش جي. هيدي 2 فوا دلتا اش دو فورماسيون دو اش جي. هيدي رياكسيون الفورم 2 فوا دلتا اش دو فورماسيون دو اش جي. والدليل روحوا طبقوا اللوا دو هيس. انا طبقت اللوا دو هيس مع انه مش بحاجتها هون، بس رحت طبقتها لفرجيكم. دلتا اش دو سيت رياكسيون سيجما ان دلتا اش دو فورماسيون ستاندارد للبرودوي موان سيجما ان دلتا اش فورماسيون ستاندارد للرياكتيف. روحوا للبرودوي 2 فوا دلتا اش فورماسيون اش جي او موان 2 فوا اش جي. هيها عم طبق هيدي انا موان دلتا اش دو فورماسيون او 2. هول الكور بيور سامبل دلتا اش دو فورماسيون ستاندارد تاعتهم زيرو مثل ما قلنا. شو بضل عندي؟ 2 فوا دلتا اش دو فورماسيون اش جي او. كرمال هيك دلتا اش دو فورماسيون للاش جي او هي دلتا اش دو سيت رياكسيون ديفيزي بار 2. كرمال هيك انا من الاول قلت لما بلشت احكي قلت انا هيدي دلتا اش دو رياكسيون تاعيتها هي مرتين دلتا اش دو فورماسيون. لو ما في هيدي الدو برجع بقول لكم ايه بتزبط معكم. دلتا اش دو سيت رياكسيون هي دلتا اش دو فورماسيون للاش جي او. بما انه في 2 فوا هون جو فورم 2 فوا الاش جي او. اذا دلتا اش دو سيت رياكسيون هي 2 فوا دلتا اش دو فورماسيون دو اش جي او. كرمال هيك دلتا اش دو فورماسيون دو اش جي او هي دلتا اش دو سيت رياكسيون ديفيزي بار 2. يعني موان 181.5 اللي طلعت معي هون بقسمها باثنين تطلع موان 90.75 كيلو جول. Parmi les réponses هو الريبونس او موان 90.7 هي ذاتها موان 90.75 كيلو جول. Et par suite la bonne réponse هو réponse او.
فوالا هيدا كان الكيو سي يو نيميرو 22. بنروح هلا على الكيو سي يو نيميرو 23. كيو سي يو 23. On considère la réaction suivante à 298 Kelvin. NH3 gaz donne N gaz plus 3H gaz. بهيك أسئلة أنا بنصحكم تفهموا الرياكسيون قبل ما بلش حل. تطلعوا فيها لهيدا الرياكسيون. شو هي هيدا الرياكسيون؟ NH3 غاز هيدي موليكول أمونياك، وبتعرفوا الأمونياك N وفي بقلبه 3 ليزون NH NH NH. مرق معنا كثير بالليزون بالشابيتر 2 ليزون شيميك اي هيبريداسيون. عاملين لوصل NH3 كذا مرة. NH3 فإذا هو N سنترال عنده ليزون سيجما NH، ليزون سيجما الثاني NH، وليزون سيجما الثالثة NH، 3 ليزون NH. طيب عاد شو عطاني؟ عطاني N غاز بلس 3H غاز. انتبهوا، ce sont des atomes gazeux. يعني أنا هيدا الرياكسيون هي عبارة عن شو؟ C'est une réaction de dissociation de NH3. كسروها لل NH3 لحتى حصلوا على أتوم. كيف بألف أتوم أنا من مولكول؟ بدي كسرها. Comment je dissocie une molécule? Je dissocie les liaisons de cette molécule. يعني هون عملوا ديسوسياسيون لثلاثة الليزون NH. في عندي 3 NH، أول وحدة والثانية والثالثة لما كسروهم مثل فرطوها لهي المسبحة إذا بدكم، شو حصلوا على وحدة N وثلاثة هيدروجين. Alors il s'agit d'une réaction de dissociation. يعني هيدي الدلتا HR شو هي؟ عبارة عن شو هيدي؟ هيدي دلتا HR دلتا H de cette réaction ما هي إلا 3 مرات دلتا H de dissociation لأي ليزون؟ للليزون NH. أنا لما كسر 3 ليزون NH بحصل على وحدة N و3 H. هيك فهمتها للرياكسيون. عاطيني دلتا جي تاعيتها ستاندار 1082,0 كيلو جول، يعني 1082 كيلو جول. لاحظوا البوزيتيف. Cette réaction n'est pas spontanée. طبيعي أنا لحتى أكسرها أصلا لهيدا الرياكسيون أنا بدي أعطيها إنرجي، بدي أتدخل انترفونسيون اكستيريور، طبيعي تكون بوزيتيف نون سبونتاني. شو بده بهذا السؤال هلا هو؟ calculer l'énergie de la liaison NH en kilojoules. بده الانرجي لهيدي الليزون NH. N liaison simple H. Dans l'ammoniac NH3 à partir des données suivantes. عاطيني الانتروبي لل NH3، الانتروبي لل N والانتروبي لل H لكل رياكتيف ولكل برودوي بقلب هيدي الرياكسيون. عاطيني الانتروبي مثل ما شايفين تاعيتهم. بده الانرجي ان كيلو جول، عاطيني 5 احتمالات. طب هون انرجي دو ليزون ما عندي نوعين انا، في عندي انرجي دو فورماسيون دو ليزون وفي عندي انرجي دو ديسوسياسيون دو ليزون. كيف فيني اعرف انا هون شو بده؟ بتطلع بالفالور كلهم بوزيتيف. puisque les valeurs كلهم بوزيتيف alors dans ce cas-là شو بعمل انا؟ dans ce cas-là puisque les 5 valeurs sont positives اكيد قصده هون انرجي دو ديسوسياسيون، يعني قصده بده دلتا اتش دي للان اتش. بتعرفوا انتم الدلتا اتش دو فورماسيون دو ليزون نيجاتيف، والدلتا اتش دو ديسوسياسيون دو ليزون هي بوزيتيف اللي هي موان دلتا اتش دو فورماسيون دو ليزون. هذه حكينا كثير بالكور بالبارتي بي. اوكي، بس هون بده دلتا اتش دو ديسوسياسيون للان اتش. طب قبل ما اجيبها خلينا نجيب الدلتا اتش دو سيت رياكسيون. بقدر ايه نفس القواعد اللي عملناها قبل شوي بالكيو سي يو اللي قبله. دلتا جي دو سيت رياكسيون هي دلتا اتش دو لا رياكسيون موان تي دلتا اس دو لا رياكسيون، اكيد على طول بالكونديسيون ستاندار. بجيب الدلتا اتش اتجال دلتا جي بلس تي دلتا اس. الدلتا جي هو عاطيني اياها 1082، التي 298 كلفن، دلتا اس ما عندي اياها، فيني اجيبها جابليك للوا دو هيس، ما عاطيني الاس لكل رياكتيف ولكل برودوي. دلتا اس دو سيت رياكسيون هي الانتروبي للبرودوي موان انتروبي للرياكتيف، كل وحده مضروبه بالكوفيسيون ستوكيومتريك كي كورسبون. اس للان ضرب ان ما في شيء لانه الان قبل ان، بلس 3 فوا اس للاتش موان اس للان اتش 3. بحط كل شيء بقيمته، اعطينا هيون كلهم هون. بعمل كالكول بحصل على الدلتا اس اتيجال 304.7 جول مول موان كلفن موان. انتبهوا للانيتي بما انه كلهم جول بتطلع جول، ومول موان وكلفن موان. ممتاز. بحط الدلتا اس بمتى هون، التمبراتور عندي اياها، دلتا جي عاطيني اياها، بدي انتبه دلتا اس برجع بقول لكم بالجول والدلتا جي بالكيلو جول، وحده منهم بدها تتحول. انا خليت كيلو جول وحولت الدلتا اس للكيلو جول لانه هو بده اياه هون اخر شيء اصلا الكالكول بده الانرجي لهيدي الليزون بالكيلو جول كرمال هيك. فاذا 1082 هي الدلتا جي بلس تمبراتور 298 فوا الدلتا اس 304.7 فوا 10 موان 3 حولتها لكيلو جول est égal 1172.8 كيلو جول. انا بشوفكم جبت هون هلا، جبت انا بهالحاله شو؟
دلتا اش de cette réaction. كيف بدي اطلع هلا انا الانرجي دو ديسوسياسيون دو ليزون؟ برجع بقول لكم انا لما فهمت الرياكسيون من الاول عرفت هيدي شو هي الدلتا اش دو سيت رياكسيون. هيدي الرياكسيون ما هي الا ديسوسياسيون لثلاثه ليزون ان اش، فاذا في يقول انه دلتا اش دو سيت رياكسيون هي 3 فوا دلتا اش دو ديسوسياسيون دو لا ليزون ان ليزون اش دو لا ليزون ان اش، اللي هي اذا بدكم كمان 3 مرات موان دلتا اش دو فورماسيون ان اش. انا حبيت مرق هيدا انه بلكي انا كنت سائلكم شي مره جيبوا لي الانرجي دو فورماسيون، هون ساعتها الدلتا اش دو رياكسيون هي موان 3 فوا دلتا اش دو فورماسيون ان اش. ليه؟ لانه الديسوسياسيون هي موان الفورماسيون. اذا هون انا بما انه انتبهت انا انه جو فورم دي اتوم غازو، يعني جو كاس سيت موليكول، جو ديسوسي سيت موليكول. اذا il s'agit de dissocier des liaisons. Combien de liaisons؟ كم ليزون بدي كسر احصل على وحده ان و3 اش؟ في غير 3 ان اش بقلبها؟ جو دوا ديسوسيي 3 ان اش. كرمال هيك هيدي الدلتا اش de cette réaction ما هي الا 3 فوا دلتا اش ديسوسياسيون للان اش. هلا انا بقول دلتا اش دو ديسوسياسيون دو ان اش اللي هو طالبها مني، طالب مني انرجي دو ليزون للان اش، وانا كيف عرفت الديسوسياسيون من الفالور اللي عاطيني؟ اكيد قصده عن الديسوسياسيون. فاذا دلتا اش دو ديسوسياسيون هي دلتا اش لا رياكسيون ديفيزي بار 3 هيها 1172.8 ديفيزي بار 3 بيطلع الجواب 390.9 كيلو جول. اذا بنشوف الاحتمالات فوالا لا بون ريبونس هو الريبونس بي اللي هو 390.9 كيلو جول. فوالا بهالطريقه انا بكون جبت هيدي الانرجي دو لا ليزون ان اش من شو؟ من الدلتا اش دو سيت رياكسيون. Et la bonne réponse هو réponse B. Je passe maintenant à la QCU 25. On considère la réaction suivante dans les conditions standards. H2S gaz plus 3 demi-O2 gaz donne SO2 gaz plus H2O liquide. Voilà, عطينا réaction chimique. شو بده؟ Quelle proposition est correcte? Delta H de la réaction standard moins delta G de la réaction standard positive. Delta H moins delta G de la réaction standard négatif. Delta H est égal delta G de la réaction standard. Delta S positif de la réaction standard. Aucune de ces propositions. Direct أنا لما أشوف هيك احتمالات شو بدي أفكر؟ ما في غيرها هيدي الريلاسيون فكروا فيها، على طول خلوها ببالكم. Delta G de la réaction standard est égal delta H de la réaction standard moins T delta S de la réaction standard. شو يعني هلا هون أنا بما إنه بالاحتمالات عم يطلبوا مني شوف بين دلتا جي ودلتا H موان دلتا جي، طبيعي رح روح فكر طلع دلتا H موان دلتا جي. رحت قلت دلتا H جبت هاي لهون موان دلتا جي، بتيجي الموان تي دي اس لهون بصير بلس تي دي اس، تي دلتا اس بالاحرى. فإذا delta H de la réaction standard, جبت moins delta G de la réaction standard est égal, جبت هيدي لهون T delta S de la réaction standard. هيك أنا أمنت الدلتا H moins delta G من جهة لحتى أعرفها إذا بوزيتيف ولا نيجاتيف ولا إيجال à زيرو، لحتى أقول إنه الدلتا H est égal delta G. ما عندي غير هيك أعمل. انتبهوا على طول التمبيراتور كونستانت، أو بالأحرى سوري مش كونستانت، بدي أقول على طول التمبيراتور بوزيتيف. اوكي؟ ليه عم بحكي هيك؟ لانه هون انا بدي اعرفها هيدي بوزيتيف ولا نيجاتيف حسب اليونيتي دو دلتا اس. التمبيراتور على طول بوزيتيف. اوكي؟ فاذا انا هلا هون الدلتا اس جو دوا شيرشي سي دلتا اس بوزيتيف ولا نيجاتيف. كيف بدي اعرف؟ بدي اروح للرياكسيون شوف هل الديزوردر عم يكبر لحتى اقول دلتا اس بوزيتيف؟ هل الديزوردر عم يصغر لحتى اقول دلتا اس نيجاتيف؟ بروح على الرياكسيون. شو كان عندي؟ 1 مول غاز، 2 غاز، اعطاني 1 غاز و1 ليكيد. طبيعي كان عندي كميه كبيره من الغاز مبينين، شوفوا عندي 1 مول H2S و 3 دمي مول O2، يعني 1 بلس 1.5 2.5. شو اعطاني؟ 1 مول SO2. الليكيد شو بدي فيه؟ الليكيد ما بيعمل ديزوردر قدام الغاز نيجليجابل. 1 مول غازو، اذا كان 2.5 صار 1 مول دو غاز. اكيد نمبر دو مول دو غاز صغروا، اذا هون الديزوردر شو صار فيها؟ صغرت، يعني الدلتا اس نيجاتيف. انا هون شو عامل؟ جايب الدلتا ان، اذا حابين تذكروها الدلتا ان هي جمع الكوفيسيون ستوكيومتريك للبرودوي غازو موان سوم دي كوفيسيون ستوكيومتريك للرياكتيف غازو. رحت عملت هيدا الكالكول، هي الاس او 2 1 موان 1 H2S
موان 3 دمي او 2 بتطلع موان 1.5 طلعت نيجاتيف. لما تكون دلتا اس نيجاتيف يعني كميه الغاز صغرت. اوكي، نومبر دو مول دو غاز ديمينو. لما تقل كميه الغاز شو بصير بالديزوردر؟ بيصغر، لانه الغاز بيعمل ديزوردر. لما تقل كميته يعني الديزوردر صغر، كان كبير وصار صغير. صغر الديزوردر يعني الانتروبي صغرت، يعني دلتا اس نيجاتيف. فوالا. طب هلا اذا دلتا اس نيجاتيف مثل ما قلت انا على طول التمبيراتور بوزيتيف، شو بتكون التي دلتا اس؟ نيجاتيف. يعني الدلتا اش مع دلتا جي نيجاتيف. فوالا، كرمال هيك لقيت انا البروبوزيسيون بي هي الصح. شغله ثانيه، بدي شو قايل لكم؟ دلتا اس بوزيتيف؟ لا، طلعت معنا نيجاتيف، اذا اكيد هيدي غلط. فكرمال هيك نحن بهالحاله بتكون البروبوزيسيون الصح هي البروبوزيسيون بي. هذا كان اخر كيو سي او بالكيو سي او دو بارتي سي. بدي اروح هلا على الاكزرسيس. في عندي اثنين اكزرسيس، في 9 وفي البارتي ا من الاكزرسيس 12. نبلش بالاكزرسيس نيميرو 9. 3 moles de dihydrogène subissent successivement les transformations suivantes. عندنا 3 مول H2 وهيدا ال H2 اكيد considéré comme un gaz parfait مثل ما بنقول على طول. كثير منيح. اول شيء شو عمل هيدا ال H2؟ compression isotherme à 25 degrés de 1 à 5 atmosphères. فاذا compression isotherme يعني température constante، وcompression يعني الفوليوم صغر، يعني البريسيون كبرت. كرمال هيك من 1 ل 5 اتموسفير لانه ا تمبيراتور كونستانت. ثاني شيء شو عمل هذا الغاز؟ اشوفمون ايزوبار يعني بريسيون كونستانت سو اون بريسيون دو 5 اتموسفير اللي هي كونستانت. اشوفمون يعني سخناه، علينا له حرارته de 25 degrés à 100 degrés Celsius. كثير منيح. شو بده هلا؟ déterminer او calculer delta H standard et delta S standard qui accompagnent chacune de ces deux transformations. يعني لكل وحده بدنا دلتا H ودلتا S. شو عطينا؟ عطينا السي بي لل H2 للدي هيدروجين غازو est égal plus 29 جول مول موان 1 كلفن موان. اكيد انا رح اشتغل على كل وحده لحالها. رح اخذ الA جيب دلتا H ودلتا S، بعدين بنروح على البي نجيب دلتا H ودلتا S. خلينا نبلش وحده وحده. سي اون فا كومونسي افيك لا بارتي A. شو عنده بالA؟ compression isotherme à 25 degrés, il y a température constante 25 degrés, de P1 1 atmosphère à P2 5 atmosphères. بده دلتا H وبده دلتا S. انا دايركت لما اكون بدي دلتا H اوين بتذكر اي ريلاسيون دي H est égal NCP dt دايركت. طب ما ايزوثيرم température constante يعني دي تي ايجال 0 يعني دي H ايجال 0 يعني دلتا H ايجال 0. خلصت. وهيدي ابليكابل على كل حال. على طول نحن بنقول غاز بارفي وايزوتيرم دلتا اش ايجال ا 0 ودلتا يو ايجال ا 0 كمان. كيف بدي اجيب دلتا اس هلا؟ هون الدلتا اس انا مبرهنها مثل ما عملت بالكور جات برهنتها لذكركم فيها، واللي بيكون حافظها انه انا دون لو كا دون ترانسفورماسيون ايزوتيرم دلتا اس هي ان ار لن في 2 على في 1. هون رح اذكركم بالديمونستراسيون اللي بيكون ناسيها. بتعرفوا بالاساس الدي اس اكوات ايجال بوتي دلتا كيو ديفيزي بار تي. وعندي الدي يو est égal petit delta Q plus petit delta W est égal à 0 هون. ليه؟ لأنه ايزوتيرم برجع بقول لكم لأنه كمان الدي يو هي ان سي في دي تي. لما تكون ايزوتيرم دي تي ايجال 0 دي يو ايجال 0. طيب إذا الدي يو ايجال 0 يعني petit delta Q est égal moins petit delta W. petit delta W هي moins PDV وموان plus PDV. يعني petit delta Q هي PDV، حطيت محلها لهيدي PDV divisé par T. البي شو هي؟ ان ار تي سير في، لانه بي في ايجال ان ار تي لانه غاز بارفي. ان ار تي سير في، تي وتي بطير بيبقى ان ار دي في سير في. هيدي الدي اس يعني دلتا اس هي انتجرال ان ار دي في سير في، يعني ان ار لن في 2 سير في. هيك طلعناها من الكور نحن اذا مذكرين. وبرجع بقول لكم هيدي ابليكابل فيكم تحفظوها دون لو كاد دون ترانسفورماسيون ايزوتيرم دان غاز بارفي دلتا اس ايجال ان ار لن في 2 سير في. اللي بينساها بده يبرهنها. اكيد ما بده يكون ناسي هاي دي اس اتيجال بوتي دلتا كيو سور تي والا ما فيه يوصل لها. فاذا هلا هون دلتا اس اتيجال ان ار لن في 2 سور في 1. بس انا ما عندي لا في 2 ولا في 1، عندي بي 1 وبي 2. شو بدي اعمل؟ وعندي تمبيراتور كونستانت. بروح بتذكر الوا دو بول ماريوت اللي حكيناها بالبارتي ا. lorsqu'il s'agit d'une transformation isotherme d'un gaz parfait P1 V1 est égal P2 V2. يعني V2 sur V1 هي P1 sur P2. هون هلا بعمل ابليكاسيون نيميريك. الان عاطينا اياها 3 مول دو اتش 2 هو اللي بدهم اياها 3 مول. اول شيء برجع الار
حطيتها انا 8.31. انا بدي اجيب الدلتا اس اون جول. هيدا اكزرسيس مش كيو سي يو، حسب هو شو قايل لكم. لو بده الدلتا اس كان بالكيلو جول مضطر اضربها ب 10 انا خليتها مثل ما هي، بدي اطلع الدلتا اس بالجول. لان بي 1 على بي 2، البي 1 1 اتموسفير والبي 2 5 اتموسفير. في طلاب بيسالون ليه ما حولناهم لباسكال، انه الار هي جول يعني باسكال فوا متر كوب. لانه رابور بكل بساطه، انا اذا حولتهم لباسكال ما في مشكله، نفس الجواب. الرابور لما يكون فوق بعضهم اتموسفير سور اتموسفير هي ذاتها باسكال سور باسكال. ليه لا ضيع وقتي واعذب حالي وفكر وحول؟ خلص خليها اتموسفير 1 سور 5 ابليكاسيون نيميريك، بيطلع الجواب موان 40.12 جول كلفن مو 1 او جول بار كلفن. هيدي الانتروبي برجع لكم فيها كلفن باليونيتي، جول كلفن مو 1 او جول بار كلفن. طلعت دلتا اس نيجاتيف. هات لنحلل شوي. طبيعي تطلع معي نيجاتيف، انا كيف بتاكد انه جوابي صح؟ بحلل اليونيتي. مضبوط الدلتا اس نيجاتيف هون. دلتا اس نيجاتيف يعني الانتروبي صغرت، يعني كانت كبيره وصارت صغيره، لانه اس 2 مو اس 1 طلعت نيجاتيف، يعني كانت الاس 1 كبيره اس 2 صغيره، صغيره ناقص كبيره بتطلع نيجاتيف. طيب الانتروبي صغرت يعني الديزوردر صغر. مضبوط الديزوردر صغر هون. ايه كومبريسيون. كومبريسيون دان غاز، كان الغاز ماخذ فوليوم كبيره وقلت الفوليوم تاعيته، صار عنده ترتيب، صار عنده اوردر، يعني الديزوردر صغرت. مضبوط لوجيك دلتا اس نيجاتيف. بروح على البارتي بي. Échauffement isobar à P égale 5 atmosphères. De T1 à T2 لاحظوا ديريكت حولتهم لكلفن، ولا مره تخلوهم بالدجري سلسيوس. ال 25 جمعت لها 273 وال 100 جمعت لها 273. On obtient T1 est égal 298 Kelvin et T2 est égal 373 Kelvin. Alors comment je peux calculer delta H dans ce cas-là et delta S؟ برجع بقول وبكرر، اللي بدي اجيب دلتا H بدي اتذكر دي H ان سي بي دي تي. هون الدي تي ما بتساوي زيرو مثل قبل شوي، قبل شوي كانت ايزوتيرم، هون ايزوبار. اوكي، وهون عاطيني انا الفارياسيون دو تمبيراتور. ليه عاطينا السي بي؟ كمان عاطينا السي بي هون للاتش 2 بدي استعملها. فاذا انا بما انه عندي دي اتش اتيجال ان سي بي دي تي، بعمل انتجرال من 1 ل 2، انتجرال من 1 ل 2 بصير دلتا اتش اتيجال ان سي بي. الان سي بي كونستانت بضل لبرا، انتجرال من 1 ل 2 لدي تي هي دلتا تي. فوالا هول كثير شغالين بالدروس اللي قبل وبالاكزرسيسات. دلتا اتش est égal n cp delta t. الان فاذا دلتا تي هي تي 2 موان تي 1 تمبراتور فينال موان انيسيال. الان هي 3. السي بي 29 تي 2 موان تي 1 يعني 373 موان 298 بيطلع 75. انا حطيت ديريكت الديفرنس، بيطلع الجواب 6525 جول. هذا الدلتا اتش دو ليشوفمون ايزوبار دان غاز بارفي من تي 1 لتي 2. كيف بجيب هلا الدلتا اس؟ كمان هيدي بالكور ماخذينها وبذكركم فيها اذا بدكم. نحن عندنا هون الدي اس اتيجال بوتي دلتا كيو على تي، وهون عندي ايزوبار. ايزوبار يعني بريسيون كونستانت، يعني هيدي صارت دلتا كيو بي. ودلتا كيو بي بتعرفوا الشالور بريسيون كونستانت، قلنا بوتي دلتا كيو بي هي دي اش يعني ان سي بي دي تي. اذا بتحطوا محلها لهيدي ان سي بي دي تي شو بتصير؟ بتصير ان سي بي دي تي سور تي. هيدي مرقين معنا بالكور. الور ان سي بي دي تي سور تي، دلتا اس هي انتجرال للان سي بي دي تي سور تي. شو يعني؟ الان سي بي كونستانت لبرا، انتجرال من 1 ل 2 لدي تي سور تي هي لن تي 2 سور تي 1. هول كلهم مرقين معنا بالكور بالديمونستراسيون، واللي بيكون حافظها بيكتبها دايركت ما في مشكله. دلتا اس اتيجال ان سي بي لن تي 2 سور تي 1. بنعمل ابليكاسيون نيميريك. الان هي 3، السي بي 29، التي 2 373 والتي 1 298 كلفن. بيطلع الجواب 19.53 جول كمان كلفن مو 1 لانه دلتا اس. كثير منيح. طب مزبوط جوابي دلتا اس بوزيتيف. ليه طلع بوزيتيف؟ ليش هون ديزوردر عم تكبر؟ ايه عم تكبر لانه اشوفمون. لوrsque جو شوف لو غاز هذا بيعمل له ديزوردر. الغاز كان رايق لحاله هيك، فجاه اعطيناه حراره، بصير يعمل شو هالاجيتاسيون الياتوار وهالشوك بين بعضهم البارتيكول. هون صار في عندي شيء اسمه ديزوردر كبير لما اعطي حراره، كرمال هيك طلعت الدلتا اس بوزيتيف. اذا مزبوط رقمي كله تمام. فوالا هيدا كان الاكزرسيس نيميرو 9. بروح هلا لاخر اكزرسيس بهيدي البارتي سي اللي هو الاكزرسيس نيميرو 12. نحن بالاكزرسيس نيميرو 12 انا ما في حله كله هلا لانه بعد ما ماخذين البارتي دي، رح حل بقلبه بس البارتي ا، وبنرجع لما اخلص البارتي دي رح ارجع اعيده من الاول وحل البارتي بي اللي بقلبه مع السوب بارتي تبعوله. اوكي اليوم بس بدي احل لكم البارتي ا من الدوز. شو بقول هيدا الدوز؟ بتي ا. Déterminer les enthalpies standards delta H de la réaction 1 et delta H de la réaction 2 et les enthalpies libres standards delta G1 et delta G2.
des réactions suivantes à 298 كلفن. شو بده هون؟ عاطينا 2 رياكسيون، بده كل مره الدلتا اش والدلتا جي لكل وحده. طيب شو هن هول الرياكسيون؟ هات لنشوفهم. كربون جرافيت بلس 1 دمي O2 غاز اكيليبر CO غاز. اول شيء ملاحظه، هيدي الكربون لما اقول جرافيت يعني سوليد. هو الكربون في يكون جرافيت في يكون ديامو. هلا هم مطلوبين منكم انتم لما تشوفوا كلمه مثل بهالسامبول جي ار يعني جرافيت يعني سوليد، اذا بدكم انتم اعتبروه سوليد يعني اس. بلس 1 دمي O2 غاز بيعطينا CO غاز. طيب هيدي الرياكسيون في اعتبرها رياكسيون دو فورماسيون دو CO. ايه ليش لا؟ فورماسيون دو 1 مول دو CO كمان. ليه؟ لانه ابارتير دو كور سامبل على l'état ستاندرد. الكربون هو مونو اتوميك كور سامبل، الO2 كور سامبل. l'état فيزيك الكربون بالطبيعه سوليد، الO2 غاز. اذا هيدي فورماسيون دو CO. يعني هون انا الدلتا اش دو سيت رياكسيون ما هي الا دلتا اش دو فورماسيون. هون في يعتبر هيك، مش مثل قبل شوي 2 فوا اتش جي او، هي 2 فوا فورماسيون اتش جي او. لا، هون عندي 1 مول سي او. فاذا هون دلتا اش دو سيت رياكسيون ما هي الا دلتا اش دو فورماسيون للسي او. طيب شوفوا ثاني رياكسيون كمان، 1 دمي او 2 غاز بلس اتش 2 غاز بيعطيني اتش 2 او غاز. هيدي الرياكسيون في يعتبرها فورماسيون دو 1 مول اتش 2 او. ايه هي دلتا اش دو فورماسيون دو اتش 2 او، لانه ابارتير دو كور سامبل على l'état ستاندرد الاو 2 كور سامبل والاتش 2 كور سامبل كمان. فاذا انا هون كمان في اعتبرها دلتا اش دو فورماسيون دو لا موليكول دو H2O. يعني هون في يقول انا شو هلا كمان دلتا اش دو سيت رياكسيون هي دلتا اش دو فورماسيون دو H2O. هلا بشوفوا اللي عم بحكي هيك. طيب بدي دلتا اش لاول رياكسيون، بدي دلتا اش لثاني رياكسيون بالستاندرد، وبدي الدلتا جي لاول رياكسيون والدلتا جي لثاني رياكسيون. بروح بتطلع بالدوني، برجع بقول لكم الترموديناميك الدوني كثير بيساعدكم. شو عاطيني انا هون بالدوني؟ عم بقول لكم اون دون ا 298 كلفن. لاحظوا لكل رياكتيف ولكل برودوي بهالدو رياكسيون للكربون H2 H2O O2 CO عاطيني دلتا اش دو فورماسيون اون كيلو جول بار مول ستاندرد، والانتروبي ستاندرد اون جول بار كلفن فوا مول. لاحظوا وحده كيلو جول وحده جول، انتبهوا لليونيتي لانه بدي احولهم هلا بعد شوي. طيب اول ريمارك، لاحظوا هون في بوانتيه. ليه عاطين بوانتيه؟ لانه زيرو. ما هذا كور سامبل على l'état ستاندرد، H2 كور سامبل على l'état ستاندرد، O2 غاز كور سامبل على l'état ستاندرد. دلتا H de فورماسيون للكور سامبل على l'état ستاندرد est نول، مثل الدلتا جي دو فورماسيون ستاندرد للكور سامبل est نول، نفس الشيء. بس لاحظوا هل الانتروبي تاعيتهم صفر؟ لا، ما تخلطوا. دلتا اش دو فورماسيون ودلتا جي دو فورماسيون دان كور سامبل على l'état ستاندرد هن زيرو، بينما الانتروبي ابسولو للكور سامبل على l'état ستاندرد لاحظوا في فالور منهم زيرو. امتى بيكون الانتروبي زيرو للكور بيور؟ مرقتها بسلايدات. ان تمبيراتور هي تمبيراتور ابسولو اللي هي 0 كلفن. هون انا التمبيراتور منا 0 كلفن، هون 298 كلفن. هون بهالحاله الدلتا اش دو فورماسيون صفر، كما حطينا بوانتيه، بينما الاس عندهم فالور. كثير منيح. يلا هات لنبلش باول رياكسيون. كربون سوليد بلس 1 demi O2 gaz بيعطينا CO gaz. هيدي la réaction 1. Comment je peux calculer delta H de cette réaction؟ بلا ما اطبق loi de Hess. لشو؟ واضحة. C'est une réaction de formation de CO. Delta H de cette réaction 1 هي delta H de formation de CO. وين delta H de formation de CO؟ هيها moins 10. Voilà, est égal à moins 10 kJ par mol. بروح للرياكسيون 2 او بالاحرى لنفس الرياكسيون، بروح بدي اجيب لها دلتا اس دو سيت رياكسيون 1. كيف بجيب الدلتا اس دو سيت رياكسيون؟ اول شيء ليه عم جيب انا دلتا اس دو الرياكسيون؟ هو شو طالب مني؟ هو بده دلتا جي، بدوش دلتا اس. بس انا كيف بدي اجيب دلتا جي اذا ما عندي دلتا اس؟ انا جبت الدلتا اش، بدي دلتا جي. الدلتا جي هي دلتا اش موانتي دلتا اس. اذا ما جبت الدلتا اس ما في يعمل كالكول الدلتا جي. عندي دلتا اش بس ما عندي دلتا اس. عندي التمبيراتور اعطيني اياها 298 كلفن، بدي اجيب الدلتا اس. كرمال هيك هو اعطيكم الاس. إذا دلتا S de cette réaction, loi de Hess, sigma S le produit, moins sigma S le réactif. Voilà, le produit CO moins C moins 1 demi O2. هيدا CO هي 199 moins 6 C moins 1 demi 205 للO2 بتطلع الدلتا S 89.5 جول بار مول فوا كلفن. هلا انا بما انه جبت الدلتا H والدلتا S صار في اجيب الدلتا G اللي هو طلبها مني. Delta G de la réaction standard 1 est égal delta H de la réaction standard 1 moins T delta S de la réaction standard 1 est égal moins 136,7 kJ par mol. هون بدك تنتبهوا لشغله،
هون الدلتا اش بالكيلو جول، هون الدلتا اس بالجول. لازم حول، فاذا انا هلا هيدي الدلتا اس لكيلو جول، هذا اللي عملته انا لحتى اطلعها بالكيلو جول. هلا انا لو بدي اطلعها بالجول كنت خليت دلتا اس بالجول، حولت الكيلو اش لجول. اوكي، حولت. فاذا تنتبهوا ما فيكم تجمعوا كيلو جول مع جول، بدك تحولوا او اثنيناتهم جول او اثنيناتهم كيلو جول. بهالطريقه بتطلع الدلتا جي ايتيغال موان 136.7 كيلو جول بار مول. اذا شوي بدي اعمل شوي هيك انتربريتاسيون انا وياكم شوي هون، انه هذا السؤال كثير مهم. لاحظوا الدلتا H طلعت négatif. C'est une réaction endothermique ou exothermique? C'est une réaction exothermique, négative. Il y a une quantité de chaleur dégagée, libérée par la réaction. OK? بس هيدي exothermique. طيب الدلتا S طلعت بوزيتيف. ليش طلعت بوزيتيف؟ شو يعني دلتا S بوزيتيف؟ يعني الانتروبي كبرت. يعني الديزوردر زاد. هل الديزوردر زاد بهالرياكسيون؟ ليه زاد الديزوردر؟ السوليد شو بدي فيه؟ باخذ الغاز، كان عندي نص مول غاز اعطاني 1 مول غاز، زاد عدد المول دو غاز، فاذا زادوا الغاز، الديزوردر زاد، دلتا اس بوزيتيف، مضبوط 100%. الدلتا جي دو لا رياكسيون طلعت نيجاتيف. C'est une réaction spontanée. Elle se réalise sans intervention extérieure. لاحظتوا؟ بس انا وهي مرقتها بالاحتمالات. لما تكون دلتا H négatif والدلتا S positif, il s'agit d'une réaction spontanée. Le delta S reflète le degré de désordre. Le delta G reflète la spontanéité. Le delta H, إذا بدكم reflète la stabilité. لما كانت exothermique, c'est un composé stable. لحتى يتألف الرياكسيون ويعطي انرجي سيستم لبرا معناتها ألف شيء ستابل. نفس الشيء اللي عملناه هون رح نروح نستعمل نفس القاعدات لنجيب الدلتا H والدلتا S والدلتا G لتاني رياكسيون اللي هي هياها H2 plus N demi O2 gaz بيعطينا équilibre H2O gaz, H2O gaz. Voilà comment je calcule delta H de cette réaction. واضحة هيدي الرياكسيون بلا ما نطبق الوا دو هيس. Il s'agit de former une mole de H2O à partir de corps simple à l'état standard. Alors delta H de cette réaction هي delta H de formation de H2O اللي هي moins de 141 كيلو جول par mol. اخذتها من التابلو، هي اعطيني دلتا H de formation de H2O moins de 141 كيلو جول par mol. كيف بجيب الدلتا S2 de cette réaction؟ S للبرودوي moins S للرياكتيف مثل ما عملنا قبل شوي. اذا S للH2O moins S للH2 moins 1 demi S للO2. بحط كل شيء بقيمته، كمان باخذه من التابلو، اعطيني كل شيء، وبتطلع الجواب دلتا S de la réaction 2 هي moins 44.5 جول بار مول فوا كلفن. وحده كيلو جول وحده جول. لما بدي احطهم بهي القاعده بدي حولت انا الدلتا اس لكيلو جول، بدي اطلع بالكيلو جول الدلتا جي. دلتا اش مواتي دلتا اس تطلع موان 227.7 كيلو جول بار مول. جبت الدلتا جي، هو بده دلتا اش بده دلتا جي، بس انا اجيب الدلتا جي بحاجه لدلتا اس، كمان استعملت الاس اللي اعطيني اياهم لحتى اجيب الدلتا جي. لاحظوا هون دلتا اش نيجاتيف الور اكزوثيرميك، دلتا اس نيجاتيف. لاحظوا هون دلتا اس نيجاتيف، هون شو صار في عندي؟ دلتا اس نيجاتيف يعني شو؟ يعني الانتروبي صغرت، يعني الديزوردر صغر. هل الديزوردر صغر؟ ليه صغر الديزوردر هون؟ ليش؟ خفت كميه الغاز، خفت، كانت 1.5 صارت 1. خفت كميه الغاز، الديزوردر صغر، الاس صغرت، دلتا اس نيجاتيف، لوجيك، كل ارقامي لوجيك. دلتا جي moins de 127 c'est une réaction spontanée. هذا الريمارك اللي عطيها هون انا. Delta G de la réaction standard 1 et delta G standard de la réaction 2, tous les deux sont négatifs. Alors, les réactions sont des réactions spontanées. Maintenant, delta G négatif, spontané, delta G positif, non spontané. Delta G égale à 0, on est au point d'équilibre. هذا البوان d'équilibre اللي حكي عنها بالبارتي سي لما بلش بالاكيليبر شيميك، كما هيك بنهي فيها وبلش بالبارتي سي لما احكي عن الاكيليبر شيميك دلتا جي est égal à 0. في عندي ريمارك بس على سبونتانيتي، طالما عم نحكي عن سبونتانيتي دلتا جي نيجاتيف سبونتاني، في عندي كونديسيون دو سبونتانيتي حكيت عنها بالكور وحاب ارجع احكيها شوي هلا. كونديسيون دو سبونتانيتي، اون ترانسفورماسيون سبونتاني لورسكو تعرفوها دلتا جي نيجاتيف. مش بس هيك، كمان قلتها انا بالكور وحابب اكتبها، دلتا اس دو لونيفير كمان بوزيتيف. اثنين كونديسيون دو سبونتانيتي. اوكي، بتشوفوا اذا عندكم دلتا جي نيجاتيف سبونتاني،
كمان مش بس هيك، الدلتا اس دو l'univers بوزيتيف كمان فينا نقول رياكسيون سبونتاني. بتعرفوا l'entropie de l'univers ne peut qu'augmenter. هلا هون في ديمونستراسيون بنطلع من الدلتا اس univers بوزيتيف بنحصل على انه الدلتا جي نيجاتيف dans une transformation spontanée. اوكي هلا هذه الديمونستراسيون مش مطلوبه منكم انتم، بس عرفوها ابليكابل. دو كونديسيون، دلتا جي نيجاتيف سبونتاني، دلتا اس univers بوزيتيف كمان سبونتاني. بحب اذكركم شو يعني univers، قلتها كمان بالكور، سيستم بلس اكستيريور. دلتا اس de l'univers est égal دلتا اس للسيستم بلس دلتا اس للاكستيريور. انتبهوا كثير منيح، انا لما اقول دلتا اس ne peut qu'augmenter يعني على طول الدلتا اس de l'univers بوزيتيف. هذه كونديسيون دو سبونتانيتي، بس مش معناتها انه الدلتا اس دو سيستم، دلتا اس دو سيستم شفناها مره بتكون بوزيتيف اذا الديزوردر عم يكبر، او بتكون نيجاتيف اذا الديزوردر عم يصغر. اوكي عم بحكي انا عن البيلون. هذا البيلون هو جمع السيستم مع الاكستيريور اللي هو عباره عن اليونيفير. دو كونديسيون دو سبونتانيتي، delta G négatif ou delta S univers positif. Voilà, behind this slide, je termine aujourd'hui avec les exercices du partie C du chapitre 3, les seconds principes de la thermodynamique. Merci beaucoup pour votre attention. On va passer maintenant aux questions.